السلام عليكم، رضوان أحمد يحييكم بأجمل تحية. نعود لكم اليوم كما وعدناكم بجزء ثان من فيديو طرائف ومواقف لفناني اليمن القدامى، مجموعة أخرى من الحكايات المشبعة بالطرفة والقصة والنغم، فهيا بنا. روت الفنانة نبات أحمد موقف عجيب حصل لها مع زوجها الفنان أحمد صالح الأبرش رحمه الله. تقول: ذهبت أنا والأبرش إلى وادي بنة بدعوة من 2 أخوة لإحياء مهرجان وحفلة غنائية هناك، فحصل منافسة بين الأخوين، كل واحد فيهم يريد استضافة الفنانة نبات أحمد وزوجها الأبرش في بيته، وتطورت المشكلة بين ال2 الأخوة ووصلت إلى حد أن قام أحدهم بطعن أخوه بالجنبية. ما أنا قالوا أصحابه على عيش، قالوا علشان نبات والأبرش. كنا نزلت للوادي دورة وخورة، سووا علينا معركة وثورة. ولاد الحين هم يتداولوها قبل 30 سنة ندير بعزن. طرفة خفيفة وسريعة مروية عن الفنان علي حنش رحمه الله. تقول أنه في مرة من المرات تم دعوته لإحياء حفلة عرس في همدان، ووقت الظهر جاءوا له أصحاب العرس بسيارة هيلوكس غمارتين عشان يأخذوه معهم إلى العرس، وخرج لهم الفنان علي حنش من البيت وهو متشيك ومهندم والعود في يده، وكانت الغمارتين حق الهيلوكس ممتلئة تماما ومزحومة بالناس، فقالوا له يطلع يركب في الخلف فوق صندوق السيارة. هنا انزعج الفنان علي حنش ونظر إليهم وقال: دحين أنا فنان عندكم أو طلي؟ ومسك نفسه ورجع البيت. اتركوني لا تلقاتي الهوى، اتركوني. موقف جمع الفنان علي عبد الله السمة مع وزير الإعلام حسن اللوزي رحمهم الله جميعا. حصل الموقف أثناء تواجد الفنان علي عبد الله السمة ضمن وفد فني يمثل اليمن في أمريكا. حصل خلاف شخصي وسوء تفاهم بين الفنان السمة والوزير اللوزي، جعل اللوزي يقرر في حالة غضب عدم مشاركة السمة في الحفل ومنعه من الغناء في تلك المناسبة، وما كان من الفنان السمة بجرأته وصراحته المعهودة إلا أن قال: أنا يمني أمثل دولة اليمن، وأنت من أنت حتى تمنعني من المشاركة؟ وأصر على المشاركة في تلك الحفلة. يقول الأستاذ أحمد الشاوش الذي روى لنا القصة أنه حصلت بينهما مشادة وكادت أن تصل إلى حد الاشتباك، فما كان من اللوزي المعروف بدبلوماسيته إلا أن وافق على مشاركة السمة وتدارك الخطأ وقام بالسيطرة على الخلاف، وقدم السمة في تلك المناسبة مجموعة من أروع أغانيه الفنية. وبعد عودتهم لليمن تدخل مسؤولين كبار على خط الأزمة بين الرجلين لتنتهي الحساسية بينهما بالمصالحة. قلبي بحبك يا حبيب، قلبي بحبك يا حبيبي مغرم، لا يا حبيبي مغرم. ومن عنادك كم شكا، ومن عنادك لكم شكاوي كم لكم شكاوي كم. ولا ليقي قلبي ألا، ولا ليقي قلبي لديك موضع، لا لديك موضع. تحكي الفنانة تقية طويلية في إحدى المقابلات حكاية أول أغنية لها تم تسجيلها في اسطوانة رسمية، وهي أغنية لا تسألوني كيف حالي اليوم. تقول الفنانة تقية طويلية أن في أسرتها كان هناك من يعارض بشدة فكرة امتهانها مهنة الغناء، كان يلاحقني إلى كل بيت. وفي أحد الأيام استمع الفنان الراحل محمد محمود الحارثي لغنائها فأعجب به وبأدائها، وعرض عليها فكرة تسجيل أول أغنية لها في اسطوانة تجارية، ووافقت وأخذها إلى شركة إنتاج الأسطوانات كانت تسمى مستودع الشرق الأوسط، وسجلت هناك أغنيتها الأولى بمشاركة الفنان عبد الكريم قاسم.
وفي أول يوم لصدور الأغنية ونزولها السوق تعرضت الفنانة تقية طويلية لمحاولة قتل متعمدة حسب كلامها عن طريق تسميمها عمدا من قبل أحد أفراد أسرتها المقربين، والذي كان معترض بشدة على امتهانها مهنة الغناء، وتصف ذلك الموقف بأسلوبها الطريف وهي تضحك وتقول: كنت بين الحياة والموت والإسعافات شغالة، وفي نفس الوقت صوتي يلعلع في العديد من الأماكن بأغنية لا تسألوني كيف حالي اليوم. خرجنا الاسطوانة ما بعد ما عبش يسمعني يا أخي، وأنا مسممة جوز كوني لبدا تفرضه من جرة أخي، وأنا خاضفة بسيرة الإسعاف لا تسألوني كيف حالي اليوم. لا تسألوني كيف حالي اليوم، والله يا عيني ما ذقت أنا النوم. أغنية الفنان القدير أحمد السنيدار مشتاق لك يا نجم فوق شمسان، وراءها قصة حقيقية ولكنها تتعلق بحياة كاتب كلماتها محمود الحاج. كان محمود الحاج في صنعاء وزوجته في عدن أيام التشطير، ولم تتمكن من اللحاق به بسبب بعض القيود التشطيرية حينها، فالتقى بالفنان أحمد السنيدار وعرف منه أنه مسافر لإحياء حفل عيد أكتوبر في عدن، فكتب محمود الحاج رسالة غير مباشرة لزوجته في عدن على شكل قصيدة سلمها للسنيدار ليلحنها وحتى يغنيها في حفلة عدن. وطلب الشاعر الحاج من الفنان أحمد السنيدار أن يشير إلى اسمه قبل إلقائها على الهواء هناك في عدن، وهو ما حدث بالضبط، إذ وقف الفنان السنيدار على المسرح وبحضور الرئيس سالم ربيع علي ومعظم قيادات النظام في عدن حينها، وقال: سأغني لكم أغنية من كلمات الشاعر محمود الحاج. طبعا محمود الحاج كان معروف يومها عند الكثير من مسؤولي النظام في عدن. المهم بدأ يغني تلك الأغنية، والتي يقول الحاج في مطلعها: مشتاق لك يا نجم فوق شمسان، شوق المحب الوفي، وأردد اسمك في الليالي الحان، والشوق لا ينطفي، واحلم بوصلك في سفوح عيبان ودمعتي هاتفي. وما إن انتهى السنيدار من غناء هذه الأغنية المليئة كلماتها بأشواد الشاعر محمود الحاج، حتى وقف الأستاذ عمر الجاوي رحمه الله وسط قاعة الحفل وصاح مناديا قيادات النظام وقال: أسألكم بالله رجعوا للرجال زوجته. وضحك الجميع، وبالفعل صدر قرار بالسماح لزوجة الأستاذ محمود الحاج باللحاق بزوجها إلى صنعاء، وبقرار رئاسي وفي حفل رسمي. في ثمانينات القرن الماضي زار صنعاء أحد الإخوة الخليجيين، وكانت زيارته لغرض واحد فقط، وهو شراء أكبر عدد من أشرطة الكاسيت لأغاني الفنان يحيى العرومة، فقد كان من أشد المعجبين بصوت العرومة العذب وعزفه الأنيق. سألوه: هل جئت صنعاء فقط من أجل هذا؟ فقال: نعم، وكيف لا أزور مدينة يسكنها العرومة؟ فوالله لو لم يكن فيك يا صنعاء من فن إلا العرومة لكفتك. ما يشرح أرواحي غير المدام، فلا تكن لي كأس حافز. اسمع فقدنا اداك صوت الحمام، واسمع فقدنا اداك صوت الحمام، وفوق الأغصان